يعني بغى واحد الراجل غيدخل السوق وقال دخل وقال لي ما لا اله الا الله محمد رسول الله. مولي السوق عطيو واحد السكته حتى دخل واحد الناقه مع 10 للسوق. وباغي يدخل الناقه مع 10 للسوق، خاص السوق كله يسكت ما يدويش. هي هذه مانت كنا كنعرفوها فانيت ديال فليو، ما كاينش اللي ما تيعرفوش، ولكن اليوم جينا باش نديروا واحد الوصفه ان شاء الله ديال النعناع. واحد الوصفه غنديروها به. غتقدمها لنا الحاجه ان شاء الله. شنو كنديروا؟ كناخذوا 14 اولا 15 فانيده ديال المانت، كنحيدوا لها الغلاف ديالها، تنديروها في شي قرعه ديال الكونفيتير اولا قرعه يعني محكمه ديال الزاج وكنطيبوا الماء حتى كيطيب. ملي كيطيب تنكبوه على داك الفاني اللي درناه في ديك القرعه ديال الزجاج وكنغلقوا عليه وتنخليوه حتى كتذوب. المهم في اللي ملي كنبغيو ننعسو كناخذوا معلقه نسخنوها غير ندفيوها وتنشربوها. هذه صالحه للسعال وكتخرج البلغم من الداخل، ما كتخليش حاجه ديك التنخيمه كاينه في الصدر. حتى بالنهار لا كان فيك الكحبه كتشربيه. جربناه ولقيناها زوينه سبحان الله، يخلق فيما ما يشاء يعني. وما جربتهاش انا بوحدي، جربوها الناس حتى هما ووافقاتهم وجابت لينا حتى حنا حقناها. نتوما كيف ما كتشوفوا كل واحد جابت ليه شويه شويه. 14 فانيده للواحد، 14 14 15 جابت لي انا شويه، جابت الحاجه شويه، جابت المرات خالها حتى هي شويه، كل واحد عطاتو وقالت لنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بالنسبه لاول فيديو هذا كان مثل عطاتو لينا الحاجه. لاننا كنت كندير الفيديو، باغا ندير الفيديو كنقول لهم سكتوا ما تهضروش وهي باغا تهضر. صافي تقول لي انت بحال هذاك اللي جا للسوق بغا جاب الجمل معشر ولا هذاك الناقه معشره، يعني حامله معشره، هي حامله ومدخلها للسوق باغي يبيعها وتيقول الناس سكتوا حتى واحد ما يهضر. يعني عطات داك المثل عليا. وثانيا صاحبه الوصفه هي اللي في الاول كاينه في الفيديو الثاني، هي اللي وراتنا هذه الوصفه عن تجربه هي جربتها وانا اليوم جيت نطبقها معكم ان شاء الله. كنتمنى تعجبكم وكنتمنى الشفاء لجميع الناس. هذه السيده مريضه بالحساسيه، يعني من صغرها وهي كتعالج من الحساسيه، جربت هذه الوصفه والحمد لله قالت لك لقات عليها استحسان. حتى انا جيت اليوم باش نجربها معكم لانها شي حاجه اللي بسيطه بزاف، بغيت نشاركها معكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لايك واشتراك للقناه. شي حاجه اللي سهله كما سمعتوها في الفيديو. جابت لنا 15 فانيده. هاد لي بونبون هادو ديال فليو، اللي ما عندوش مثلا في المكان اللي كيسكن فيه بحال اختي انا قالت لي ما بقاتش كتباع عندنا، ما كايناش عندنا هاد مانت، حنا عندنا مانت يعني تقدروا تستعملوا مثلا هولس، شي حاجات اللي فيها فليو، فانيد ديال فليو. المهم كتقشري هنايا، هي جابت لي 15 فانيده كديريها في الماء طايب. انا كتقشريها من القواعطات ديالها، طبقتها كما قلت لكم. انا غنجربها لولدي، هي علاش جابتها لان عارفه ولدي عنده الحساسيه، يعني في هاد الوقيته ديال البرد الناس ماشي على الحساسيه، الناس اللي حاقر لهم البرد مثلا تيبداو يكحبوا يستعملوا هذه الوصفه. وكنتمنى من الله يجيب الله الشفاء وشفى فيها حتى هي اللي عطاتنا هذه الوصفه. كيف ما شفتوا نقيت هذوك الفنيدات اللي عندي، انا عندي بقاو عندي غير 11 بنتي كلات منهم 4 كلاتهم قالت لك عجبوها. المهم جربت معكم هادو 11 فانيده كيف ما كتشوفوا. حيدتها من الغلاف ديالها، طيبت الماء طيب حتى طلق السبوله، نقيت القرعه ديالي كما كتشوفوا، القرعه اللي غادا نقيتها وهذا ودرتهم في القرعه وخويت عليهم هذاك الماء طيب. ها نتوما كتشوفوا معايا يعني ما خازنت حتى حاجه، داكشي اللي قالتوا لي بالتدقيق. اش غنقول لكم، صافي وكتخليوها واحد شويه وانتم مره كدوزوا عليها بواحد المعلقه مثلا تتحركوها باش تذوب. كنتمنى الوصفه تنال استحسان الجميع ويجربوها الناس ويقولوا لي واش زعما واللي فايت منهم جربها او لا سامع عليها. انا اول مره كنسمعها وجربتها معكم، والله يجيب الشفاء للجميع ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا ها هي القريعه بدات كتذوب كلها، وداك سبحان الله داك العسل اللي كاين في وسط الفانيده لداخل. شوفوا كي ولا شفتوه. الميزه الاخرى اللي خصها تكون شنو هي، بقات واحد شويه واحد الوحيده، ولكن دابا داب كله مبقات حتى حاجه.
راه غتشوفوها معايا في الاخر. اشنو كديروا؟ الانسان ملي ما تيبغي ينعس في الفراش ديالو غادي يدخل للفراش ديالو، كياخذ واحد المعلقه، ماشي معلقه صغيره، معلقه عارفين نتوما المعلقه اللي غنديروا فيها على حسب نتوما، وراه عرفتو واحد فليو دقتو اش غنقول لكم تيسخن القراج. كيف ما قلت لكم المذاق ديال الفليو، شوفوا اللون ديال الماء كيفاش تبدل ملي دقتوه، يعني كيعطيك واحد السخونه للصدر ديالك. ولكن ملي تبغي تطبقي الوصفه، يعني تشربي هاد السيرو بحال السيرو، ولا ملي غتبغي تشربيها ما غتشربيهش بارد لان غادي يبرد. شنو كديري؟ كتاخدي ديك المعلقه وكتدفيها، يعني بشي واحد معلقه غندفيها فشي حاجه ولا هذا، ولا ندفي القريعه مثلا في واحد الكويس ديال الماء طايب بحال البان ماغي صافي، وكنشرب ديك المعلقه وصافي وكنعس. كتسخن الصدر. انا والله الا درتها لولدي حدا راسو باش يبقى يشربها في الليل ملي بغى ينعس، لان دابا وقيتات الحساسيه وقيتات البرد راكم عارفين كلشي كتجعر عليه الكحبه الحلق هذا. وكما سمعتوا في الاول ديال الفيديو راه قالت لك كتجمع حتى ديك البلغم اللي كيكون في جامعه لداخل في الصدر ديالك، يعني الوسخ ديال هذاك البرد اللي معشش تما كاينه حتى هي كدير. والله الا دافيه دافيه، حيت انا درت معلقه قلت غير نجربها. كنتمنى تنال استحسانكم، كنتمنى البنات تجربوا هذه الوصفه، وحتى انا راه درتها باش نجربها، والسيده اللي عطاتها ليا راه جرباتها. كنتمنىكم من هذا المنبر ومن هذه القناه تدعيو معاها لانها مريضه بزاف، تدعيو معاها بالشفاء ان شاء الله. واللي جرب الوصفه ووفقاتو عليه بالدعاء للسيده اللي عطاتنا يعني الوصفه. جربوها ما غتندموش. ماشي شي حاجه اللي كثيره، وماشي شي حاجه اللي مكلفه، وماشي شي حاجه اللي غاليه. بارطاجيو البنات باش تعم الفائده، وباش اللي عنده حساسيه مثلا، او اللي عنده كيف الكحبه، يعني كيف السعال يعني، آه باش تعم الفائده والناس تستافد. انا غير هي عاد جات عندنا كنجينا جلسنا، راه كيف ما شفتو كنا جالسين دايرين كوتي وجالسين، وهي جبدت لينا الميكات ديال الفانيد، يعني كل واحد جابت ليه شويه ديال الفانيد باش نجربوا الوصفه. قالت لك جربوها يعني باش مره اخرى الا وافقاتكم ديروها. هي كتقول وافقاتها. كنتمنى حتى نتوما تجربوها. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لايك واشتراك للقناه. دعموا القناه. وشكرا لاي واحد بقى معايا حتى لهاد الفاصل. كنشكركم بزاف، وشكرا لكم من مملكه مريم.